حمص 5. الله أكبر. حمص، حي الربيع العربي، 5/4/2012. كتائب ثوار البياض الأحرار وكتائب معاذ بن جبل تقوم بالتصدي لكتائب الأسد. الله أكبر، الله أكبر. بس لا تطلعوا يا شباب. انا لو ما لو غطينا ما بروح معكم. الله يرضيك والله. من ورانا يا شباب انتوا. زين لتحت. الله اكبر، تكبير. عصام، عصام، عصام.